جاوبني على واحد السؤال: شنو العلاقة بين l'habilitation و numéro châssis؟ واللي غادي يدينا لاهمية l'habilitation في ال chantier. شنو هي l'habilitation؟ انا كندوي على l'habilitation ديال les opérateurs اللي كيسوقوا les engins، بحال ال grutier، ال chauffeur ديال ال grue، بحال كيسوق ال magnéto، la nacelle. وهذا السؤال كنوجهو les HSE، l'expert وحتى l'opérateur، لانه كتكون عنده l'habilitation. هاد الدائرة اللي ما بقاتش، لاحظت انا بزاف ديال les habilitations ما كيبقاش تكتب فيهم هاد numéro châssis، وهاد numéro châssis مهم جدا. شنو هو numéro châssis؟ هو ال fabricant كيكتب في الماكينه، يعني في الهيكل ديالها، واحد ال série unique اللي خاص بها هي بوحدها، وهذاك numéro châssis هو الهوية ديالها اللي كيعطيك هو اللي باش لا بغيتي تقلب على ديك l'engin كتقلب داك الكود. لدرجة ان يعني حتى في ال carte grise كيكون داك numéro châssis. متفقين؟ Alors l'employeur ملي كيدير ال formation داك l'opérateur، obligé يعطيه l'habilitation، كيشهد بان هذا السيد صحيا مزيان، يعني جسديا و en même temps حريفي، بهذا المعنى حريفي كيسوق وكيحترم l'HSE، يعني السلامه. ولكن في هذيك l'habilitation خص يكون فيها numéro châssis، سميت l'employeur ولا الشركه، plus سميت الشيفور وسميت الماكينه، زائد ال numéro اللي مضروب بالروبو اللي قلنا. علاش؟ لان هذاك l'habilitation كتبع الماكينه، ما كتبعش l'opérateur. ماشي بحال ال formation، formation كتكون مع ال chauffeur، mais l'habilitation كتبقى في ال cabinet ديال الماكينة اللي خاصة بهذيك l'habilitation، حيت l'habilitation كتبين على ان هذا السيد التخصص ديالو ديك الماكينة ومعلم في ديك الماكينه. ماشي شد l'habilitation، الماكن كاملين نفس الماركة ولكن ماشي نفس ال série، وكيقول لك راه l'habilitation ديال هادي وديال، لا، كل ماكينة وعندها l'habilitation ديالها، باش كناكدوا بال série ديالها اللي هو numéro châssis، باش نضمنوا ان هذاك السيد كي maîtriser ديك الماكينه، معلم فيها، كيخدم فيها ديما. اما لا خدينا l'habilitation بلا numéro châssis، راه غنهز هذيك l'habilitation، اي ماكينة عندها نفس السمية ولا نفس la marque غنسوقها وغنطلع على الماكينة اللي déjà انا معرفة فيها حتى problème. والشيفور اللي كيسوق ماكينته بحال الطوموبيل، كتعرف فيها المشاكل، الصوت اللي تزاد شي حاجه، تنقصات شي حاجه، ماشي نجيبو اي. فهمتوا الدراري؟ وصلت؟ تهلاو.